لما رحت اسبانيا من الحاجات اللي خدت بالي منها جدا هي ان الناس هناك شبهنا في كل حاجه، ولما اتعلمت اسباني فاكيد عارفين ان الاسباني والعربي فيهم شبه من بعض، بس اللي ما تخيلتش ان الموضوع يوصل له هو قد ايه الاسباني والعاميه المصريه شبه بعض برضه. هما الاثنين ماشيين بالمبدأ ده. لا انا عايزك تشعبول لي العمليه شويه يعني مثلا في العربي فكره انك عندك كلمه صيف او شتاء فنجيب منها فعلين اللي هما نصيف ونشتي، او مثلا لما نسهر لتاني يوم فنقول هطبق. دي كلها حاجات موجوده في العاميه المصريه ومش موجوده في العربيه الفصحى ولا في الانجليزي حتى. مثلا تلاقي نفسك بتقول stay up all night او spend the summer، تحس ان الانجليزي مش بياخد ويدي معاك كده. اهو الاسباني زينا كده بيلعبوا في اي كلمه طويله عشان يطلعوا منها كلمه اسهل ومسميينها اسم كيوت كده. قال يعني بدل ما نسميها فيرب لا هم هيسموها بيربوتشو. يعني مثلا صيف في الاسباني يعني بيرانو، وشتاء يعني امبيرنو. عملوا منها زينا برضو ان هم يزودوا اي ار في اخر الكلمه فيطلعوا منها فعل. يصيف تبقى بيرانيار، ويشتي يعني امبرنار. عندهم مثلا لما يحب يقولوا يطبق او يسهر طول الليل، الليل بالاسباني لوحدها يعني نوتشي، خلوها بقى هم تراس نوتشار فبقى معناها يطبق او يسهر طول الليل. ومثلا انوتشي سير يعني الدنيا تظلم، وعندهم فعل مخصوص معناه انك تصحى الفجر. الفجر لوحدها يعني مادروجادا، شعبلوها بقى هم خلوها مادروجار يعني يصحى الفجر، وشعبلوها بقى اكتر بعدها وخلوها مادروجادور، وده الشخص اللي بيصحى الفجر. وحتى حاجات زي اللي بنقولها في مصر هنا زي نزلوا شيشوا مثلا، حتى في دي كمان شبهنا باستثناء بس هم بيبدلوا الشيشه بالبيره. بيره يعني ثربيثه فبيقولوا ثربيثيار يعني يخرجوا عشان يشربوا.